باش تطلع للجبل في الغابة باش تسرح. يعني بحال شي باغي يبدل البوطه، هكا البوطه خاوية وعطيني بوطه عامرة. واحد ما تيقراش وما عندناش، ما شغلوش، وعنده بان راه بلاصة بنتو غتخوى، خص واحد يعمرها. تبدل عندي بوطه، لا ديهم بجوج. شوف الاستاذ تا واش قال لي، ما باغاش يقراو، باش يقراو ديهم بجوج، دي محمد ودي عيشه. حنا فاهم بالك كي قال السي عبد الصمد كيفاش غادي ندخل واحد الانسان في البادية بان راه ما خصكش دير هادي وهادي وهادي باش نتايا يعني تكون عندك الوقاية من هذا الداء. اسمحوا لي. باش اللي هضرنا بسطنا المعلومات، تخيل كاينين بعض النساء اللي يلاه بدينا كنهضروا معاهم، يلاه قلت لهم. اساسي الجسم الصحفي في هذه الصاج اللي خدامين فيها. انا اقترح مثلا اضعف الايمان ان نحافظ على هذه المجموعة ديال الواتساب، لانه اعتقد اننا في حاجة الى تحيين المعطى. انا شخصيا تفاجات، انا كنت عندي مجموعة من المغالطات اللي هي هذا الواقع، وحتى على مستوى المعطيات. وبالتالي ربما اعتقد ان العرض ديال التقرير بين الاستاذ الباحث مثلا كان مفيدا لنا، كان مناسبا لاعادة النظر في مجموعة من المعطيات اللي كانت خاطئه. وثانيا انتم تكونوا دائما يعني معنا en contact، على الاقل تبدلوا مجموعة دائما ديال المعطيات اللي هي جديدة باش نبقاو نقدروا نواكبوا معكم ماشي. وثانيا يعني حتى يعني تنظيم دورات تكوينيه مستقبلية باش ما تبقاش هاد الدورات غير لانها occasionnelles وغير موسميه الى غير ذلك. وشكرا. العيالات هادشي في الدين ديالنا، في عاداتنا، في تقاليدنا، ماشي عيب نصحوا بعضياتنا. كيظهر لي غادي نمشيو اشواط كبيرة غير نشر الوعي بعدا بفهم المرض شنو هو، عاد ندوزو العلاج وغندوزو كذلك حتى الامكانيات اللي قلتي ديال العلاج الاولي والثاني والثالث، نفهموا بعدا اش كيطرا في الخبايا. انا البارح درت غير جولة في مراكش الصغيرة، راه كتشوفي الكوارث اللي ما يمكنلكش تحديها، لا بالدواء ولا بالنشرات الاعلامية ولا بالقانون ولا، راه خاص الناس تفهم. اخويا وحده طبية متنقله كما كنا كنديروا تحقن الدم، نمشيو ولا نديروا وحده طبية فيها جوج ديال الاطباء مثلا، مساعد وطبيب، يشرح شنو هو السيدة، كيخليتها كتمشي من هنا وكدوز من هنا وكتخاد من هنا وكتحط هنا. الناس المواطن خصهم واعي، المراهقين الصغار الشباب، اش سيدي الوليد شنو هاد التربية بغيناها تكون حاضره في بلادنا، ما كرهناش. بلاصة بلاصتو هذا في البداية 86 87 88 ملي بانت اول حاله ديال خفيه، راه خدمت من جميع النواحي، مشيت لعند الناس ديال المخدرات، الجمعية اللي مكلفة بهذا الشيء ديال المخدرات، غادي نجلس معاهم غندير واحد الروبورتاج زوين وغادي نحمس الزملاء ديالي تا هما غيديروها. غادي نمشي عندك بائعه الهواء او بائع الهواء اللي كاين communautaire. بالمناسبة هما الجمعيات اللي يمكن لكم تعرفوا عليهم، هما الشركاء ديالنا مع الخدام. وحنا كنلقاو اشكالات في التمويل، لان عندنا كجمعيات اشكاليات في التمويل كيفاش نضمنوا الخدمات الصحية. علاش؟ غنعطيكم حاجة اخرى، سلطة رابعه معطيه لهذا الجسم الاعلامي والصحفي تستعمل في واحد الوقيته معينة ماشي بالضرورة تكتب الجمعية. زعما بغيت نقول لك بالنسبة لهذا الشيء هذا ديال SIDAction دوزام وهذا الشيء كامل، mais صعوبات الخطاب كاينه عندنا جميع صراحة، واللي خصنا نتوما عندكم تجربه انكم تساعدونا، وهنا علاش محتاجين دابا اليوم الخبرة ديالكم في التمرين اللي غادي نجيو. كنساعدوكم نتوما.